مرحبا أصدقائنا، كيفكن؟ اليوم جايبت لكم مكان كتير حلو بالنسبة للي ساكنين بألمانيا أو اللي حابين يجوا يزوروا ألمانيا بمقاطعة شمال راين فيستفالن. يلا معنا. أول مرة بنجي لوين؟ على كولن. أول مكان فكرنا نروح عليه بمدينة كولن اللي هو التلفريك. كتير تجربة حلوة وممتعة، بنصحكم فيها، خاصة انكم بتشوفوا كل المدينة من فوق وهي غاية في الجمال. استمتعنا وحناخدكم معنا، واكتبولنا بالتعليقات شو رأيكم بهي التجربة وانتو بتحبوا تجربوها او لا. وهلا هون في فكرة بدي الفت انتباهكم عليها، انه هون ركبونا بالمقطورة للجهة التانية، بالجهة التانية نزلونا لحتى نحاسب، دفعنا ورجعنا ركبنا بمقطورة تانية. طبعا الأسعار هلا حتلاقوها بقلب الفيديو، صورت لكم إياها. تجربة ممتعة. دائما على الدور واقفين. مستفغلنا بتسالي روح اركب وبعدين ادفع الدور. أنا ما توقعت يكون في عالم. نحن كانت جولتنا بقلب الأسبوع مو بالعطلة، لهيك تستغربنا من العجقة اللي كانت موجودة. اجا دورنا، يلا ليان وبيان جاهزين؟ كلياتكم؟ يا سلام. يلا. Are you ready? Yes. Yes. واحد، واحد، Go. يلا جو. Go. أنا وين رايحين؟ يا في مسبح. وينه؟ ليكو ليكو في مسبح. Wow. Hi كولن. كولن. شو اسمها ليان؟ كولن. شو اسمها؟ كولن. يا سلام. بيون مبسوطي؟ مبسوطي؟ هاي النهر. ليان بعمل روحها مبسوطة؟ وين؟ هون ليكو. وين؟ Wow، في عن جد مسبح ثاني. ما عم شوف، انا قاعد بالنص ماني عرفان حالي وين بدي اطلع. Wow، في عمل بيكنيك. كأنه مثل ديسلدورف. والله حلو النهر كمان. ليكو بيكنيك. هلا بس ننزل نتمشى هون بقلب هاي الجنينة. بيكنيك. نعمل بيكنيك. هاي الطرف الثاني. Wow، هنيك ليك في كيرمس بس مسكر. كرمسة. كرمسة؟ كرمسة مسكرة. Wow، شوفي المنظر معها. Wow، هنيك في ألعاب. وين؟ ليكو. شوفي هون بتشوفي كون كلياتها من فوق. بس تفرج. ها سيارات. يا عيني. بابا أنا بدي أروح أسبح. وين؟ ماني جايب معي البكيني. هاي الدورة. هديك هديك هي القلعة. هاي القلعة. هون عند ال Hauptbahnhof، قريت على الانترنت انه صعب تلاقي Parkplatz. والجامع المفروض يكون هون كمان حوالينا. وين؟ ايه لازم كمان بين. لانه كمان قريب 11 دقيقة. Wow، هلا نحن فوق تماما السيارات. نسلم على العالم. Wow. يوم bye. نسلم على العالم. هونيك باص ألعاب. ايه. Wow. فوق السيارات، فوق المي. لا إله إلا الله، روعة. عم يسلموا عليكم. أنا بسلم. في واحدة ثانية. ما شاء الله، سبحان الله. ليكاك ليكاك ليك عم تدور هيك. wow، هي بتشبه ال Rhine. هو ال Rhine نفسه بابا، اللي بيروح على ديسلدورف جاي منه. نفسه ماما. هلا هلا. wow، ننزل. هونيك في منهم بينزلوا. لا اله الا الله. بابا هونيك في منهم بينزلوا. نحن ما حننزل، نحن حنرجع. هلا بعد ما قطعنا بدنا نرجع نطلع. نرجع بنروح بنركب من هونيك ماما. بابا من هنيك لفوق شو حنرجع نروح. وقفوا هلا صوركم. رجعوا بالمهرج والبوالين. يلا. مثل ما رحنا مثل ما نرجع، مثل ما اجينا مثل ما رجعنا. يا ماما ما فينا يعني على الدور العالم واقفة. تجربة جديدة حلوة. عم يدقوا الباب علينا، ليش ما فتحتوا لهم؟ عم يعملوا لك لك عم تعملكم bye. هاي شفتها انا سلمت مرة ثانية علي. ايه لانه هن مثلنا راحوا ورجعوا. مين؟ وحدة. هدول تاني دولة هن لفتوا بعض، بعد هيك بعدين بنرجع طلعنا بالطلعة؟ ليه؟ بسرعة نزلنا بالنزل. هلا اذا نحن لهونيك بنطلع ولا بيلجئونا دولة؟ لا خلص. ال Rhine. wow. لونا يا ليه بقى؟ هي انا خايفة، انا خايفة. توكلنا على الله. لا فوق ال Rhine تماما. بابا هون طايفة، أنا طايفة الدنيا. أبي هو هيك النهر مو طايف شيء، ولا طايف الشجرات ولا هيك. ايه عليان مستوى النهر. ما شاء الله. بين انه طايف. الجهة الثانية. أنا بخاف منه هذا. ما في شيء بيخوف. هلا أنا وجاي شفت هذيك الجهة، هلا أنا ورايح ما نسيش. ماما ماما يلا. جاهزين للنزلة؟ جاهزين؟ نزلنا نحن. ليه فاتحين هون هيك ابواب؟ عشان يفوت هوا بابا. لا هون في ماكينة. نشوف قد ايه ال ticket؟ على الكبير ب 8 يورو، على الولد الصغير ب 4 يورو. كثير حلوة التجربة بصراحة. اي والله حلوة، ننصح الجميع بها. خلصنا fertig. طلعونا، اخرجونا من هنا. خلصنا التجربة. كان نصور هاي. هاي اجا القطار، يلا جاهزين. القطار. 2.5 على الشخص. هاي الخريطة تبعه. بس نحن من وين طلعنا؟ دور. من هون؟ ما انتبهت لاسم المحطة. هلا بنشوف هون. هاي الألعاب اللي شفناها. هاي الكيرمس اللي قلت لك تدفع. نفتح بالليل. ما شاء الله. هلا قبل شوي كنا هونيك. هلا قطار. بابا بابا مرات انا رح اركب. بابا guck die lange Rutsche. وقفنا بمحطة من محطات القطار، نزلنا على الحديقة لحتى نتمشى ويلعبوا بالألعاب. هيا بنا. صوت وراء الشجر. Nach 400 Metern rechts abbiegen auf Heumarkt. لما تكوني قطار تاني بس هاد سيارة. هلا نحن متجهين على الألتماركت لحتى نزور أقدم كنيسة موجودة بكولن، وحتكون كتير حلوة لأنه هي من الآثار الموجودة بمدينة كولن. طبعا يعني هي تحفة فنية، لهيك خليكم معنا واستمتعوا بالمناظر. هيك نحن بنروح هيك ولا. وهلا هون نحن عم ندور على البارك لحتى نكمل رحلتنا سوا. أول ما كنا فايتين على طريق الكنيسة لقينا محلات كتير بتبيعوا souvenir، شغلات تذكارية حلوة للمنطقة، لكن هاي الآلة لفتت انتباهنا وحبينا نجربها مع البنوتات، وكل وحدة تاخد souvenir. كملي. سوزانة. بعدين فرجينا. فرجينا. جلال. Wow حلوة. يلا nochmal. تحطي شو؟ يورو und 5 Cent. فرجينا شو طلع لك؟ Wow حلو. Wow حلو. امشي. انا اخذت. شايفة ايش كل واحد. هلا هون لما وصلنا أول شغلة بتشوفوها كلها جروبات متفرقة، وكلهم عم يشرحوا عن المنطقة ويحكوا ويدردشوا، لكن نحن حبينا نكتشف لحالنا. انا ولد. مين تصوروا؟ ماما ما فيني افوت هون اسمع. ما شاء الله. بدك تطلعي تتصور. اطلعي تصوري. اطلعي بعيوني تصوري. لا لا اطلعي تصوري. ليكي شلون عم يطلع الاسد من هون. اطلعي تصوري جنبي. يلا لعندي. هلا بعد ما شفنا هون الكنيسة، هون البحيرة، هلا رايحين على السوق. شلون راسم هذا؟ فاتحين الباب. لما لقينا الباب الكنيسة مفتوح حبينا نفوت نتفرج على المعالم الأثرية القديمة والأجواء. تفضلوا معنا. بيشعلوا شمعة معه. نشوف اللوحة. حتى لوحات بقلب الحيط. هي عم نتمشى بقلب الشتات. هلا صار وقت الأكل. هيك انتهينا المشوار، راجعين على البارك السيارة. توكلنا على الله، حنروح على الجامع. 200 Metern. ماما ما بيسكر. مستعدين؟ رح نوصل. هاي هو الجامع، شايفينه؟ هيك وهيك. شلون هلا دغري؟ هلا اعطيك دغري، بعدين هو اما. وهلا نحن هون وصلنا على المسجد الكبير يلي بكل، وحبيناه كتير. كان من تحت هون مثل ما لكم شايفين هذا الممر كلياته محلات، لكن كانت مسكرة لأنه نحن وصلنا على صلاة المغرب، يعني كان الوقت متأخر. ولقينا مكتبة ولقينا كتير شغلات حلوة، لكن كلياته للأسف مسكر. هلأ رح نطلع من هون على الدرج لحتى نفوت على قلب المسجد. طالعين على الدرج. بيشتغلوا هون بهذا القسم، لسه عم يشتغلوا هون. لا إله إلا الله. يلا تعالوا نصلي، نصلي هون. اوكي، ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم صل وبارك على نبينا محمد. بسم الله. بسم الله. طبعا بعد ما صلينا صلاة المغرب بالجامع الحلو كتير، راجعين على البيت. بنتمنى تكونوا استمتعتوا معنا بمدينة كل. وهلأ نحن جاهزين لاستفساراتكم بالتعليقات، اكتبوا لنا لحتى نجاوبكم. بنشوفكم على خير.